مندلينا تيتا فوزية قالت لي انظف البيت. فوزي موزي، فوزي موزي، ليش ما بتنظف الملعب؟ بدرس انا. بس تيتا فوزية قالت لي انظف. طيب روح نظف الحمام. طيب طيب. إيه. لا لا لا. فوزي موزي، فوزي فوزي موزي. شو في خيتا؟ ليش عم بتنظف؟ عم بدرس، قلت لك عم بدرس. بس تيتا فوزية قالت لي نظف هون. طيب نظف الصالون، شو هون عم بتنظف؟ ايه شو هذا؟ بدي ادرس. أنا بنظف الغبرة. إيه مندلينا عندك هون غبرة، استني أشفط لك إياها. ها مندلينا، مندلينا، مندلينا وين رحتي؟ وين أنت مندلينا، وين أنت؟ مندلينا تخافيش علي، علي. انتو من المانيا، انتو من هولندا، نحب ندعيكم على عرض فوزي موزي وتوتي معي مندلينا والبطيخة اللي راح يصير بتاريخ 7/9 في فرانكفورت و8/9 في امستردام. عشان تحصلوا على التذاكر امامكم فوق كل التفاصيل الحصول على التذاكر، واحنا بانتظاركم. الى اللقاء.